اهلا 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 بالاشياء الحلوة وايد. امبي وصلتني اشياء، طبعا شاريتها طالبتها. خيال خيال. شوفوا اول اثنين هذولا body mist، ريحتهم تينن بنات. طبعا انا ما بطلتهم، شميتهم من هني، ريحتهم امبي امبي وايد حلوة. اللي يثق بذوقي، هذول الاثنين بنات ريحتهم خيال خيال. وطبعا هذا بعد body mist ريحته تعقد، ريحة عرفتوا أجواء الأسيويات. يعني وايد أسمع بنات يقولوا لي ريحتهم نظافة، ريحة صابون، ريحة كذي كذي. هذول العطور كذي ال body mist. وطلبت هالاثنين من رود. هذا كان عندي منه بنات، تذكرون قلت لكم عنه، اللي هو نفس ال toner يسوي يعني يعطي glow حق الوي، highlight، فيصير نفس ال toner قبل الميك اب، خيال فوق الخيال. وهذا ال mist نفس البخاخ حق الوي، هم نفس الشيء بعد الميك اب قبل الميك اب. طيب تدروا الرود ما عندنا بالكويت فطلبتهم. هذا عندي، هذا أول مرة أستخدمه. هذا hand cream هم طلبته، حبيت شكله cute، مع علاقة تعلق بالجنطة. هذول هدايا عطوني إياهم، دازي لي إياهم. هذا بنات حلوة وايد فكرته، عبارة عن perfume powder sheet، عبارة عن sheet. شوفوا كذي نفس ال wipes بنات، في عطر حق الجسم، ريحته وايد حلوة وايد حلوة حق الجسم. هذا يصير sheet كامل. زين، وطلبت هذا بنات اللي هو Korean spa body peeling pad، عبارة عن شوفوا كذي نفس الليفة تستخدمونها مرة، يسوي peeling يعني نفس السنفرة حق الجسم، يشيل كل الجلد الميت. فحبيت الفكرة، أمانة مو مجربته بس وايد حبيت الفكرة وخذيته. انزين، شنو خذيت بعد؟ هذا من تيرتر سيرم جديد نازل اسمه Dewy Crush Drop Serum. هذا تو جديد نازل، وطبعا ما حصلته الا ب Korean Silk Skin، فقلت اقول لكم عنه، ما جربته امانه. هذا ال PDRN rosemary shampoo مع ال conditioner، قلت ابى اجربهم من ميديكيوب، وايد عليه مدح عند الكوريين فقلت ابي اجربه. هو شامبو ما شاء الله حجمه وايد زين، shampoo و conditioner. شنو بعد خذيت يا بنات؟ وين الصقنون؟ هو كان بيدي. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ادري وين راح، ما ادري وين راح. ماخذه شيء كذي cute، ويه شيء كذي cute حق الجنطة، الحين اوريكم اياه. قهوة. شوفوا بنات، هذا lip balm صقنون كذي ومعاه علاقة حق الجنطة تعلق، وايد حبيت. شوفوا ريحته كذي نعناع. زين، وهذا خذيته قلت ابى اجربه وياكم، ما جربته امانه. مؤخرا قمت ادور، عرفتوا الحماية اللي فيها شوية شويه، مو وايد، مو اللي يعطيكم اللون الابيض الخايس. فهذا قريت عليه وايد مدح، قلت ابى اطلبه وبجربه. شلون طريقته؟ شوفوا لونه، اللون الحلو، عرفتوا اللي يعطيكم تغطية حلوة وبنفس الوقت هو واقي شمس، فقلت أبى أجربه. هذا قلت بجربه وياكم. بحط لكم ال link بنات، منزلين وايد اشياء جديده، وايد منتجات جديده، جربوهم. وما ادري، انا خذيت الاشياء اللي انا احبها. هذول بنات لا تطوفونهم، نصيحة. هذا في منه اللون الاحمر، طلبوه، ريحته خيال. هذا سبراي بنات حق الجسم بس والله.